السلام عليكم خوتي رجاويين، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. والله عليكم وحشه. سبب الغياب هو المرض الدراري. الحمد لله كان عندي برد، كان ضاربني البرد فالحمد لله اليوم بعدا تحسن شوية ونقدر نخرجوا ونهضروا، لانه هاد الوقيته هادي هي الوقيته ديال التدارك الدراري. هاد الوقيته هادي هو تصحيح الامور او تصحيح بعض خلينا نقولوا بهذا المعنى، هذا هو تصحيح المسار للنادي. للاسف الرئيس دابا لابد الله يهديك، راه دابا حاليا انت كرئيس وكنتي déjà في المكتب المسير وكنتي déjà منخرط، فراك عارف انه هذا هو الوقت المناسب باش نديروا جمع عام، باش نعلنوا اول شيء على جمع العام ونشوفوا رئيس جديد اللي دابا حاليا محتاجينه. لسبب كاينين بزاف الاسباب، ولكن غنقول لكم نذكر لكم بعض الاسباب، ولكن اسباب كثيرة ما غاديش نذكرها bien sûr. السبب الاول هو انه عندك لاعبين دابا اللي خصك تبني عليهم فريق الموسم المقبل، راه هما دابا حاليا راه كل نهار جالسين مع وكلاء اللاعبين، اندية كثيرة كتخاطف عليهم. دابا انت السي عبد الله او عبد الله ولا ما عرفتش شنو سميتك انت كاع، راه دابا كتدمر الفرقة. باش نقول معاك واقع الجمهور ما كينساش. دابا انت باش تخرج كبير من الرجاء، لانه انت غير لصقوك، انت دابا غير دمية كيحركوا فيك. فدابا لا ما قادرش قول لهم اخوتي الله يعاونكم، او اضعف الايمان انك تعلن على جمع العام في اقرب وقت باش نداركوا الموقف. وانت راك عارف هاد المسائل هذا. نرجعوا للاعبين، راه عندك اللاعبين تقريبا اللي غنذكر لك الاسماء ديالهم كاملين. عندك بولكسوت، عندك بالعامري، عندك النفاتي، صابر بوغرين، هادو راه خصنا نبنيو عليهم فرقه. الخفيفي، هادو خصنا نبنيو عليهم الموسم المقبل. هادو هما الركائز، هادو هما اللي عارفين الخبايا ديال النادي، يعني هادو اللي خصنا نجدوا لهم العقود ديالهم ونجيبوا انتدابات باش يكون عندنا فريق ينافس الموسم المقبل. راه بارك هذا الموسم هذا خرجنا zéro لقب. خرجوا رجال، ما تخرجوش اشباه الرجال، ما تخرجوش ذكورة فقط، خرجوا رجال من الفرقة الله يرضي عليكم، لانه هادشي اللي كيوقع داخل النادي راه لا يبشر بالخير. انا كرجاوي والله ما غنقدر ندوي في هاد الهضرة ولا نخرجها، لانه عيب وعار. راك ما عندك لا شخصية، ضعيف الشخصية. ونجيك نيشان كاع، واقيلا عقلتي ليا في دبي فاش كنتو نتوما هنا في دبي، جاية كتصور وتلصق مع الفرقة وما عندكش حتى الشخصية صاحبي. سير الله يرحم الوالدين اللي بعد من هاد الفرقة هادي، الله يرحم الوالدين. حنا راه دابا كنطلبوك ما كنسبوش، ولكن من بعد راه غتسمع السبان، من بعد كاع الدونور غيولي حرام عليك تمشي ليه. كونوا رجال، كونوا رجال. والمنخرطين كاملين، انت جايب 50 منخرط، بغيتو تدورها بيناتكم. للاسف والله ما لقيتو الرجال، والله ما لقيتو الرجال. عرفت نقول لك اللي كاين، والله ما لقيتو الرجال. ولكن لكم بالمرصاد ان شاء الله. ان شاء الله من غيتفتح الباب الخيرات الموسم المقبل غتكون الهضرة، لانه اللي غيدخلوا رجاويين حقيقيين غيروين على الفرقة. je m'en fous في ديك 20,000 درهم، وانا اولهم، لانه ما بقاش ندوي غير في ال social media، لا انا غندخل باش انا ديك الساعة غندافع على الفرقة من الداخل. واللي غيديرها غيلقى راسو راه هو الاسم ديالو، ولا كاع داكشي اللي كيدير غنخرجو مزيانه بحال هكايا. يعني عطيناكم اتساع، مخلينكم تخدموا، ولكن راك غاديين بالفرقة للغرق، والله الا غاديين بها الغرق. وكاين بعض الصفحات اللي جالسين صفحات المرقه، انا غنسميهم هما هذوك DDR. فينكم دابا؟ شكون مخبين؟ بلا ما نقول انا شنو كديروا، شنو باش كتعيشوا، باش على دار الفرقة، بلا ما نهضر، بلا ما نسمي هذا الشيء هذا، لانه نتوما انا كبرت معاكم، انا باقي صغير كنت كندخل في السيبير ولا ديك، كندخل DDR اللي قديمة، وزعما حاجة اللي كنا كنعتزوا بها كرجاويين. ولكن دابا باش تبيعوا الماتش هاو تغفلوا الجمهور، الجمهور ما غافلش والله الا الجمهور، الا عندنا جمهور واعي اقسم بالله العلي العظيم. الا قبل كاع داكشي اللي كيوقع في الفرقة وداكشي ملي كنتلاقى مع الناس في المغرب كيوقفوا يسلموا عليا، راه عارفين شنو واقع وما راضينش. ما علينا، دابا غير رسالة للجمهور. انا ما غنقولش لك partager، دير like ولا commentaire، I don't care. انا ما كنبغيش ندخل، انا ما كندخل فلوس من ال social media، ما باغي ندخل فلوس من ال social media. انا اللي كتهمني هو الفريق ديالي وغيور على الفرقة ديالي، وكيبقى فيه الحال. فالله يرضي عليكم، اتحدوا، غنقولها للمرة المليون، اتحاد. ما جيش انا نلقى واحد رجاوي كيدخل عند واحد رجاوي تا هو مؤثر كيدوي في الحق يبدا يسبو، كيف ما وقع مع خويا هشام رجا تيكي تاكا، كيف ما كيوقع مع عبد الاله رجا كونيكت، كيف ما كيوقع معاهم بلا ما نبقى نسمي كاع الصفحات. علاش؟ لانه كيدويو في الحق. انا الحمد لله هذوك الاوباش درت لهم block كاملين، حيدتهم. هذوك اللي كيصيفطوكم اللي كتاكلوا ميمي من على ظهرهم، حنا الحمد لله راه حتى واحد ما كيصرف علينا، الحمد لله الحمد لله ربي رازقنا الحمد لله، ما عندناش ما خاصناش. ولكن على قبل ديك الفرقة انا والله ما نبيع، لا نبيع ضميري لا نبيع صوتي ولا نبيع. الله يرضي عليكم اتحدوا. هذه هي الوقيته الدراري، راه لا مشى حتى سالا الموسم راه اللاعبين حرين، الا مشى حتى سالا الموسم راه ما عندكش لاعبين تجيبهم، لانه كلشي كيدير انتدابات قبل، كيوقعوا عقود مبدئية من دابا. فراه هذا هو الوقت المناسب، الله يرضي عليكم الا ما تحركوا. هذا ما كان، وكيف العادة كان معكم خوكم مهدي زمام، ونشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم.